سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كي دايرين المهمات؟ مبروك عليكم العواشر. يدخل علينا هذا رمضان بالصحه والسلامه والرزق باش ما يسمنا اي واحد. اليوم غنحضر معكم العقده ديال الحامض. ها هو عندي هنا 3 كيلو ديال الحامض. بنعاني جبت هذه خضره باش تعطينا ليغو مزيان، حتى الريحه ديال الحامض تعطينا. عندي هنا 3 كيلو ديال الحامض، غندير فيه كيلو ديال سنيده. غنبداو على بركه الله. نبداو نحكوا الحامض وما ندخلوش حتى للداخل، نحكوها من الفوق ونحكوا 3 كيلو كامله وعاد نعصروه. هانتوما نحكوها من الفوق وما ندخلوش للداخل. دابا غنحكوا هذا الحامض كامل، عندنا 3 كيلو. من بعد ما نحكوا الحامض ونعصروه غنعاود نرجع معكم. معكم البنات، من بعد ما حكيت الحامض، حكوا الحامض كامل اللي عندكم 3 كيلو اللي عندكم، حكوه ما تخليوش حتى وحده بلا حكان. انا عصرت، وداك اللبن اللي كيبقى في العصاره الفوق كتحيدوا منه العظومه وتزيدوه مع الخليط باش كيعطي الروح ديال الحامض. وردوا البال شي عظم ما يمشي ليكم، ضروري تردوا البال. دابا من بعد ما درت هذا الحامض ديالي غندير كيلو ديال السنيد. كيلو ديال السنيده غنديرو وغنخليه هكا النهار كامل حتى لا غد ليه. ساعه بدوزو حركوا النهار كامل وانتم تحركوا فيه حتى لا غد ليه، وعاد نعاود نرجع معاكم. دابا هذا هو التقديم الاول، هو هذا. وغدا ان شاء الله عاد غنكملوا وتشوفوا الروح ديالنا بالحامض كي غيخرج لنا. النهار كامل ما تحركوا، ما تحبسوش يديكم من التحراك. دوري وحركيه، شقاي وحركيه حتى لا غد ليه. عاد نكملوا الروح ديال الحامض ديالنا، ومن بعد غادي نتلاقى معكم. البنات انا رجعت معكم بعد ما بيتنا العقده ديالنا في السكر ليله كامله، وحنا نحركوا فيها. من بعد ما درناها حنا ديك العشيه كلها وحنا كنحركوا. الصباح ثاني صبحت كنحرك فيها. دابا غادي ندوزها في الموينيكس، نطحنها في الموينيكس ونصفيها ونعاود نرجع معكم. انا بعد ما طحنتها البنات انا رجعت معكم. ها هو الروح ديال الحامض، ها هو. دابا انا غنديرو فواحد القرعه كبيره، وها اللي صفيت، هذا هو اللي صفيت. هذا ما عرميش، اي حتاجو في كيكه، في اي حاجه بغيت نديرها غادي نحتاجو. غنديرو في قرعه وغنخليه. والعصير ديالنا ها هو الروح ديال الحامض، ها هو. الطريقه ديال الا بغيتو ديروا عصير غنديرو دابا في القرعه، غنخشيه في الفريغو، راه ما كيجمدش، كيبقى. نتوما البنات من بعد ما رجعت معكم، ها هي العقده ديال الحامض ديالنا كملتها، باتت في الفريغو في الكونجيلاتور ليله كامله. ها نتوما كتشوف كي كتولي راه ما كتقصاحش، كتبقى هكا. واخا تخليوها حتى شهر في الفريغو ما تخافوش منها. وكديروا العصير ديالكم، عصير ديروا كاس ديال الحليب، كاس ديال الحامض بحال هكا ديال العنبه، لترو ديال الماء، والحلاوه كتبقى على الذوق ديالكم. والعقده ديال الحامض ها هي ديالنا. الا عجباتكم ما تنساونيش بشي كومونتير، ما تنساوش خصكم بشي بصمه، بارطيجيوها مع الحباب. ومرحبا بكم في قناه تواضع امراه حلوه. الى اللقاء.